السلام عليكم مرحبا بالعائله، واش راكم لاباس؟ اليوم راح ندير لكم اون بيتيت بريزونطاسيون تاع ال جي سي اكس ولا 10 اولاد 55 بوس الموديل اللي عندنا، ونبداو نحكيو على لي كاركتيرستيك تكنيك ليماج كالعاده والصون، ونريبونديو على لي كيستيون تاع جماعه ال جي. والله قويه دلالي. نبداو توت سويت. شوف ديك لا كاليتي، شوف الحمامه الهبال، يعني تشوف من الطرف، تشوف من الفوق، من تحت، كاع كيف. هذا هو لافونتاج تاع الأولاد، عندك اون فيو تاع كاع لي كوتي، هذيك اون دال اللي ما ديش بزاف بلاصة باسكو رقيقة لا دال تاعو فيها يا ربي 3 ملم. الهضره تاعو هاي داك ليبيسير تاعها. نبداو نحكوا على لي كاركتيرستيك تكنيك، ومن بعد نحكوا على لي بارامتر، نحكوا على لافيشاج، نحكوا على الصون، ونختموها على يعني الرأي العام، ونزيدو نحكوا على البري تاني باسكو البري تاعو تاني تجبد. دينارو الارجع مسيو. بون هاد ليكرون اربح. عنده ان بروسيسور كي سابيل الفا 9 troisième جينيراسيون. فوالا بروسيسور الفا 9 3 جينيراسيون سي الدرني بروسيسور اللي خرج عند ال جي بور لانستون، بور لانستون. باسكو 2021 خرج موديل اللي مور هذا سي 1 سي غير. لو سي ان هو اللي اه خرج. فيه 4 جينيراسيون. يخرج مع تاع الميكرو ولا هذاك. بون سي اون غام جديده حيخرجوها. بور المومون سي هذا اللي راهو داكتواليتي. لا ستار تاع اكتوال. بون هاد لا فيرسيون سي 55 بوس. ولازم تعرفوا بلي ليكرون هذايا ماحش يتبدل في 2021، تسمى لا تكنولوجي اللي فيه في لادال تاع اولاد هاديه ما تبدلش في 2021، غير البروسيسور اللي حيتبدل. داير لا دال كلكو زوبسيون. لا دال هادي سي لا ميم اللي كان في لي سي 9، برك لو بروسيسور هذا اللي بلو بيرفورمون ب 15% بارابور لاخر. تسمى التريتمون ديماج كدا هو اللي راح يعطيه عسى جديده. صح. صحاب البي اس 5 والاكس بوكس سيريس اكس il est compatible باسكو اللي يشري بي اس 5 على بالكم بلي فيها كونيكتيك 2.1. وهذا التلفزيون il est compatible مع 2.1 120 هرتز في ال 4K، وفي الويكا يلحق حتى 30 اف بي اس. مانيش غلط؟ ماكش غلط. صح. دونك بون كوتي جيمنج ما تكسروش لي 5 زيد. جيمنج سينما. جيمنج يا سينما دوك نوريكم لي بري ريغلاج اللي فيه دوريجين، لي مود اللي فيه. كي يكون عندك ان ايكرون هكذا سي بوكو بليس باش تشوف يعني لي فيلم والجيمنج. ودوكا نحكوا على لي زوبسيون اتش دي ار ودولبي فيزيون ودولبي اتموس والصوالح كاع فيه. دولبي فيه الداخل فيه كلش دولبي راه دولبي لا ليسونس من عند شركه دولبي الامريكيه، عندك كلش يعني في ليماج ولا الصون. لا كارت فيه اون كارت انفيديا الداخل اللي هما داير سي لا بريمير كارت انفيديا كي ايكيبي دان بور اتش دي ام اي 2.1 باسكو هما على باس كانوا يخدموا ب 2.0. تسمى كي تبعث له ان فيشي كي يقرا تبعث له اون سورس فيلم يعقل بلي سي ان فيلم، كي تبعث له جو يعقل بلي سي ان جو وحده يبدل لي بارامتر. صح. دوكا نحكوا على سيستم ديكسبلوطاسيون فيه الويب او اس دوريجين تاع ال جي، كي ماشي كيما سامسونج عنده تايزن او اس هكذا، وكاين اندرويد وكاين دوطر سيستم ديكسبلوطاسيون. ال جي يخدموا مع يخدموا السيستم تاعهم اللي هو ويب او اس. il est très simple فاسيل، فيه لو ستريكت نيسيسير. عندك لي زابليكاسيون تاع لي بلاتفورم سينما هذوك تاع نتفليكس و امازون برايم وديزني والصوالح وكاع فيه. ورينا واش كاين لي زابليكاسيون رابيدمون الزرب قلع. صح. عندك هنا الانترفاس تاع الويب يوتيوب مانيكش عندك يوتيوب 4K ستور تاع ال جي، فوتو ايماج ميوزيك نافيغاتور انترنت تي في كاست باش تكاستي بجوجل الجاليري اللي كنا فيها قبيله. صح. ابل تي في نتفليكس او اس ان برايم فيديو ستارز بلاي زد يو اف سي. هذوما تاع لي زار تاع الفوتبول. انا زدت طلعتهم يعني تلقاو دي زابليكاسيون. هذيك لابليكاسيون تاع الحوت، احكي لي على الحوت هذيك اللي كنت نطلع. ماني سي انيماسيون اكواريوم. سي انا كوريون تحب ديرو تشوف الحوت. درنا التست. بون لافونتاج تاع الولاد سي نوار بروفون ليك ممكن تطفي الضوء. نطفي الضوء نشوفو برك. شوف داك العجب، شوف الحوت بالموسيقى. هذه اكواريوم ديال الموسيقى. الحوت زهوان هذا. كي تحب تدخل في المنيو كونفيغوراسيون عندك المنيو راكورسي هنايا. بون مود عطي لي كوموند اسمها سمارت ريموت ولا ماجيك ريموت تاع ال جي اللي فيها لا رولات في الوسط. عندك جويستيك، عندك لي راكورسي تاع برايم فيديو نتفليكس. تحب تهضر معاه يهضر معاك. شوف تمشي بالاحساس هاك. عندك لي مود بون ستاندار، عندك اكي سينما،
عندك سينما يوتيليزاتور. بون كي تقرا يوتيليزاتور صافي دير غنجقت فيها موديفي. جي موديفي ان تروك اي فيلم ميكر. بون هذا سي كونسيرن لي بري ريغلاج تحبوا ديفينيهم. عندك مود صون. بون يديروا سيستم سورون تما يديروا سورتي اوبتيك ما نقدرش نموديفي هنا غير الا درت موديكا. هو فيه دولبي اتموس. ليكرون تيكيبي دو سيبوفر وفيه اون تو فيه 4 بارلور 2 سيبوفر وزوج ميديا. هادوك يعطوا لك اون سباسياليزاسيون يعني في المعقول. عندك لي سورتي كونيكتيك عندك لوبتيك. بون عندك تحدد ديريفي ليك موبيل زعما دير اونسانت بلوتوث ولا وبارلور ويزا اللي كومباتيبل مع لي زونسانت يعني واي فاي بلوتوث. البلوتوث فيه 5.0 tu peux connecter plusieurs فوالا كان اوبتيك نعاود نرجعو اوبتيك. تقدر يعني تكونيكتي مع اون اونسانت ال جي الا عندك. Il est pour le moment il est compatible غير مع لي زونسانت ال جي. بون هذا سي لو بي كا 5 هذا نقدروا نحكوا عليه في نوتر توتوريال واحد اخر. بون انا سكي كونسيرن الريزو دابا هذا سي منيو كي راكورسي. عندنا بارامتر كندخلوا في لي بارامتر هنا نبداو نتبحروا شويه. عندك تدخل في لي مود ديماج هنايا. هنا وين تريكلي لومينوزيتي سكي كونسيرن لومينوزيتي كونتراست ناتي كولور. انا نكونسييكم ما تخلطوش في هذوما لاخاطش ال جي يخدموا يعني عندهم لي بروفيل تاعهم بزاف شابين يعني سي با لا بين كاع تخلطوا في لي ديتاي مانويل. ديروا لي بري ريغلاج مخدومين مليح. كي ندخلوا هنا كونترول لافونسي. بون عندك سكي كونسيرن لي كونتراست ديناميك. عندك ماباج هذا طون ديناميك. هذا يعطيك ناتي سيرتو كي تكون زعما نقولوا فيديو 1080 اب سكيلين يطلعها حتى ل 4K. تما ما تفيقش باللي فيديو 1080 باللي 4K. سما كي تكون فيديو زعما صغيره خرده لا كاليتي بون ماشي خرده لازم تكون شويه مليح. كي ديرها في الاكران يسقم لك ليماج يكبرها يرجعها 4K يقولوا سيستم اب سكيلينغ. عندك اوبسيون ديماج هنايا ريدكسيون دو بروي. هادو ما سي دي فيلتر ديغرادي تاع الفلويد. هادي ديغرادي الفلويد هادي تنقص لك داك لي في فونطوم هذاك اللي تشوفها في لي زيكرون يعني موين كام ولا باد كام. كي يكون هذاك الزليق بزاف دي فوا يدير شغل سحابه هكذاك. كي تاكتيفي هادي نحي لك كاع داك لي في ما تحسش باللي راه يزلق في الحال. عندك العينين وخمو عليهم بروتيكسيون تاع لي زير كيما في التليفون تلقاوها في التليفون يصفر لك الحاله باش عينيك ما يعياش. يدير لك مود صفر باش يفلتري لا لوميير بلو الضوء الازرق هذاك ازرق سعاني. وهذه ترو موشن هذا سكي كونسيرن كوبر ديماج على سيكون. هذا اللي يزيد لك في ديرو ماتيريال ليس صافي دير تولي تزلق شغل ماكش منها. جلدوش يوتيليزاتور تقدر تبارامتري هذاك الزليق شحال دير. الزليق مع ليماج تولي تبان لك شغل ليس بزاف. تكون زعما 24 اف بي اس يرجعها لك 60 اف بي اس 60 ياك ولا 120 تقدر تروح حتى 100. وهنا عندك هذاك الفلو هذاك تريكليها كيما تاع اللي كنا نحكوا عليهم. بون نديرها ماتيريال باسكو ماتيريال ماشي اكزاجيري. هادو سي دي ريغلاج لي يشدوا لك الوقت باش تريكليها. تما جورني لازم بروفيسيونيل ثاني ماشي ربح وخلط. كاين عفايس عندك بون تريكلي لا تاع ليماج لي السينيال اللي يلحق تحب ديرها 16 بيان اوريجينال. انا كونسيل نديرها اوريجينال في اوريجينال يديرها كيما لا ريزوليسيون تاع اوريجين كيما لو فيشي اللي يقرا باغ اكزومبل دا سي فيلم بلو راي هو يقرا فيه تما كيما هو يخرج السينيال 16 بيان. وكي تكون تشوف ديمو ولا ديرو 16 بيان باش ما يزومي لك. ديجا جينيرالمون الديمو كاع 16 بيان. وهنا اناليز دي سينيال هو هنا يعرف اسكو راك تبعت له سينيال تاع جو ولا تاع فيلم. تما وحدو يعرف واش يكونفيغور. نزيدو نولو بون قبل ما ناخذ الصون. بون هادي ايكونومي دينيرجي. هذا ينقص لك ليكليراج ولا اخر زعما نقولوا ما تكونش في تنساه شاعل ولا اخر يطفى وحدو انسي تسويت. بارامتر سيبليمونتير واش نلقاو هنا. بون عاد نلقاو كونفور مود كونفور تاع العينين. اي لو مود اوتوماتيك في الميكر كي تاكتيفي هاد لا فونكسيون هادي ديزاكتيفي لك كاع تو سكي تما يعطيك ليماج حطبه كيما خدمها رياليزاتور. عاود تشد الكرسور بلا لي بارامتر. داك واش كتب لك هنا لورسك لو كونتوني دان فيلم اي ريكونو يعني كيكون فيلم دوريجين ماشي كونتوني بومدرح
Ce mode reflète clairement les intentions du filmmaker mode mais peut paraître plus sombre que les autres modes. تسمى داير ينجم يكون ناقص شويه في الكليراج يبان لك. باسكو جينيرالمون لي فيلم سينما كاع يجيو شغل مظلامين شغل باش تحس روحك راك في لاصه. l'immersion. هنا سكي بارامتر سان عندك لي دولبي اتموس عندك بون انا كي تريكلي لي كي ندير في ليكرون لي باف تاع ليكرون يعطيك لي بارامتر انا تريكلي هما انا نديرو اوبتيك بور المومون. الوغ عندك بون الارك عندك HDMI ارك معناتها تقدر تكوموندي التلفزيون تاعك اترافير بلوتو تقدر تكوموندي لي بيريفيريك زعما نقولوا هذا اون سينما لو كان زعما كومباتيبل ارك تقدر بالتيليكوموند تاع التلفزيون تكونترولي الفوليوم تاع هذا بلا ما تمس تيليكوموند تاع بالكاب اش دي ام اي و بالكاب HDMI بلا ما تيتيليزي لوبتيك باسكو الارك فيه لو روتور تاع الصون الاي ارك جوستومون الاي ارك هو اللي عنده لو روتور تاع الصون اي ارك الكونتينيو تاعو ترانسفير تاعو خشين يبعد كاع لي سينيو دي بي طالع بارابور هذوك لي فورمات الكبار كاع عندك سوروند بلوتوث بلس اوبارلور تسمى ليكرون يخرج الصون وعندك هذيك لونسانت اللي وريتها لك مقبله كي نحب نكونيكتها نديرها مور ظهري تعطيك لي في سوروند. هنا اوبتيك اوبارلور بلس اوبارلور تحب تسمع الصون تيليفزيون او ميم طون ما سورتي اوبتيك تسمع عندك لو شو عندك بليزيور شوز. بون هنا لي شان عندك لي ريغلاج دو شان هذه زابي ما تحققهاش. هنا لي كونيكتيك اسم التلفزيون 55 سي اكس بارامتر دو كونيكسيون ريزو هادو مثلا ريزو بيريفيريك اللي نحكوا عليهم قبيله تحب تكونيكتي ميم ان كاسك. انا عندي ان كاسك هنا بلوتوث جي بي ال باغ اكزومبل هذا كي نحب نكونيكتيه مع ليكرون باش ما نديرونجيش الناس ولا كي نحب نشوف فيلم ليميرسيون تكونيكتي هذا عاد تسمع الاز ما كاش ديكالاج الروتار تاع الصون باغي تقدر تكونيكتي ميم دو كاس باسكو البلوتوث سي 5.0 هذا هو لافونتاج تاعو. دونك في بلوتوث 5.0 هنا تبدل العقليه كي ندخلو جينيرال واش عندك واش كنا نحكم قبيله على دولبي فيزيون ولا الاش دي ار تي هنا هذا هما لي سيرفيس انتيليجنس ارتيفيسيال. هنا الجي حاطين تو سكي بارامتر تاعهم تما يبوستي كاع لي بيرفورمانس تاع ليكرون يحط كاع واش كاين كي تاكتيفي هذا هما تاكتيفي لك دولبي فيزيون عندك هاوليك دولبي اي كيو هذا هو ادابتاتور تاع اللومينوزيتي هذا قال لك على حسب الكليراج تاع لابياس مكتوب ماشي غير اللومينوزيتي هذا اكتواليزي ميم الكونتراست ولي كولور ياجستي على حسب تما لومبيونس تاع لاصال اللي راك فيها مكتوبه الميزان ديالك. وهذه سيليكسيون اوتوماتيك دو جور تما كيقرا هاي يقول لك effectuer un réglage automatique selon la valeur d'image optimisée pour le type de contenu. La fonction هذه ياجستي لي كولور تما ميم انت تكون غنجقتها مليح هو يعاود يسي كيفاش يرقع واش غنجقت نتا. اكسيسيبيليتي بون انا عندك الجيت اوديو باسكو تقدر زعما واحد ما يحبش يمس تيليكوموند ولا تهضر بالهضره كذا كوموند فوكال كيما شغل جوجل اسيستانس تهضر اوكي جوجل هذا تقول له نسيت واش تقول له تكونفيغوريها لانسيستي كما قال. عندك ميم سوتي تاع هنا تحب تاكتيفي تحب ديزاكتيفي. اكسيسيبيليتي بون تحب دير ميزاجور لوجيسيال راه هنا غير كيما درت له دانيير ميزاجور هاي اللي مكتوبه 3.21 صافي دير 2021 16 هذه صافي دانيير فيرسيون كي تشروه جديد عندكم اون ميزاجور ديروها من بعد تزيدو ديرو نوتر ميزاجور. هذه سي بارابور بوكو بليس على جال لا كارت انفيديا باسكو كوريجاو فيها كلكو ديفو اللي كانوا مع الجيمنج بيان سور. بون سي دي ديفو لي سي دي جون بروفيسيونيل اللي كانوا يريكلاميو. هذوك اللي يحبوا يتيستيو شغل ماكش منها لقاو واحد لي بوغ كوريجاو. شحال فيه لي زونطري اش دي ام اي؟ فيه 4 120 هرتز 4K 120 هرتز. عندك 4 اش دي ام اي 120 هرتز و يو اس بي. يو اس بي فيه 3 يو اس بي 3.0 نو 2.0 بون لي كونيكتي فيه لوبتيك زدت تنحيه مرحبا او لا لاصق فرحات. ولو كان نحكوا على البري باش نختموها بيان نختموها مرضي. هاي شدوا روحتكم اللي عنده يعني بيدجي تاع 13 مليون 15 مليون 16 مليون مالوريزمون ما تقدرش تشري 55 بوس الاولاد سي اكس هذا يسوى 27 مليون.
باش تكون على بالكم فيه 3 فيرسيون. كان داير سي لو سول سي لا بريمير فوا داروا ان 49 بوس، ومن بعد يجي هذا 55 بوس، وكاين 65 بوس. 49 شحال يدير؟ كي نجي نشوفوا رابور كاليتي بري بارابور شحال كانوا يديروا بكري، كان السي 8 كان يدير 40 مليون، ومن بعد ولا يدير السي 9 هذاك كان يدور في 30 35. تسمى بارابور لا كونكورونس راهم يسيو كيفاش يديموكراتيزيو الولاد. الجي تسمى كيهم يشوفوا في المارشي واش كاين، شافوا بلي الحاله بداو يطيروا بون، ما يقدروش يدوها لهم باسكو سي سول فابريكون لا دار اولاد، كيف هما اللي راهم شادين المونوبول. ودوكا نحكوا على لي ديفو تاع ال جي اولاد. الا زعما تخلي كاش ايماج هكذا زعما نقولوا بهذا اللوغو هذا فوتو اي فيديو، تخليها بوندون 3 زير ولا كي تبدل ليماج تقعد لاصقه هاد الكتيبه كيما في التليفون غالاكسي ولا زعما تحكم ميشان عندهم اكران امولاد، تلقى منك شغل الكتيبه تاعك لاصقه في الاكران. هذا يقولوا البرنين اون انجلي والماركاج اون فرونسي، معناتها الكتيبه تتماركا كي تكثر تخليها توجر في بلاصه واحده. هذه اللي كنا نحكوا عليها. هذا زعما هذا السيستم هذا يرافريشي لي بيكسل باش ما يصراش جوستومون الماركاج. حنا ما نقدروش نغارونتيو بليك ما يصرالكش الماركاج، مي خدموا عليها وداروا بلي زعما سوا ديزون يفيتيو المشكل هذايا بهاد البارامتر. داير ميم الا كان كاين ماركاج هو وحده يعرف ويطفى بلا ما يقول لك. داير ما تنحوش من السيكتور، توجور تخليهم برونشي. جامي تطفي التلفزيون تاعها من السيكتور، خليهم برونشي باش ما الا الفاق باللي كاين ماركاج هو يكتب لك، يقول لك باللي فوالا سا نيسيسيت باش دير اون اكتواليزاسيون تاع دي بيكسل. عندك هذا شونجمون ديكران دي فوا يديبلاسي يديكالي كي يكون اللوغو تاع التلفزيون شاعل باغ زعما شغل عندك تشوف تيليفون تلقى اللوغو تاع تيليفون لاصق تما وانت عندك ايميسيون طويله، واش يدير هو يحكم هذاك اللوغو يبدا يطفي في لي بيكسل ويديبلاسي في اللوغو يبدا تلقى هنا يعني ريغلاج دو لومينيزيتي دو لوغو وتشوفو ينقص هذاك اللوغو. تشوف انا دايرها الفي، نتوما ديروها الفي باش تيفيتيو الماركاج. داير كي تشوف اون ديريكت اللوغو هذاك يكون هنايا، ومن بعد هو يديتيكتيه ينقص اللوغو بصح الباقي كاع يقعد كلش نورمال، ما يكمل لي ما تلقاوش كاين غير اللوغو هذاك اللي ينقص. ودوكا لا كاليتي ديماج فرونشمون يعني بالتليفون هكذا ما تقدرش تشوفوا ليماج، مي انا نقول لكم باللي يا با ميو، والله العظيم غير يا با ميو. تقدر تريكلي كيما تحب، بيرسوناليزي كيما تحب، ولا فيشاج تريكليه فرونشمون يا ريان ادير. هذا ما كان لك كاع واحد زعما يبدا يشكي ولا يقول لك باللي ليماج خرده ولا يقول لك مانيش نشوف مليح. نو، هذا سوليوشن ديفينيتيف. وشنو الدراهم تاني تشبين 27 مليون سي با دوني، ماشي كاع الناس تقدر تشريه. نخليكم تشوفوا هاد لاسان ويعطيكم الصحه وبقاو على خير.